اللهم كن لإخواننا المستضعفين مؤيدا وظهيرا ومعينا ونصيرا. اللهم كن لهم في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم واحفظ جندنا المرابطين على الحدود والثغور. اللهم احرسهم بعينك التي لا تنام، واكنفهم بركنك الذي لا يرام يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله. اللهم اجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله في صحة وإيمان وخير وإحسان. اللهم اجعل خير أعمالنا أواخرها، وخير أعمارنا خواتمها، وخير أيامنا يوم نلقاك. توفنا وأنت راض عنا غير غضبان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين،